أهلا بكم في بودكاست احكي يا سكينة، وين نحلوا صفحات به نقابلوا ناس عاديين صنعوا مصائر غير عادية. أنا سكينة، وفي الحلقة الأولى راح تسافروا معايا لمصر ونعيشوا قصة ملكة لم تكتفي بأن تكون امرأة في قصر، لكنها قادة جيش وهزمت أعتى الجيوش وقعدت على عرش سلطنة المماليك. إنها شجر الدر. استعدوا، القصة مليئة بالدهاء، القوة والحب. سكينة شجر الدر اللي يختصر ذكرها ساعات في أنها امرأة حكمت 80 يوم، كانت في الحقيقة عقل استراتيجي غير عادي. قصة حياتها من أولها لآخرها درس كيفاه الإرادة والذكاء يقدروا يغيروا مسار تاريخ. وهذه الحلقة هي رحلتنا لاكتشاف هذا الشخصية الأسطورية من كل جوانبها. شكون هي شجر الدر؟ رواية بزاف تقول باللي كانت امرأة من أصول تركية ولا أرمنية، طاحت في الأسر وتباعت في سوق النخاسة في بغداد لحد ما شراها السلطان صالح أيوب، مؤسس دولة المماليك البحرية في مصر. بصح ما بقاتش مجرد جارية، ذكائها اللامع وثقافتها العالية خلوها تكتسب مكانة خاصة جدا عنده. زوجها رسميا وولات شريكته في القصر والحكم، ووصلت لدرجة أنها كانت الوحيدة اللي يثق بها، لدرجة أنه كان يخلي لها إدارة شؤون الدولة وهو خارج القاهرة. وتجي اللحظة المصيرية، الحملة الصليبية السابعة بقيادة لويس التاسع ملك فرنسا، اللي غزا مصر واستولى على دمياط وزحف ناحية القاهرة. والسلطان صالح أيوب نفسه كان على فراش الموت. هنا ظهرت براعة شجر الدر الاستراتيجية في هذا الوقت بالذات. تخيلوا المأساة، السلطان قاعد يموت والعدو على الأبواب، ولو كان ينتشر خبر الموت راح تصرى فوضى والجيش راح ينهار معنويا. خبات خبر وفاة السلطان وكانت تتوقع على المراسيم باسمه وتصدر الأوامر للجيش وكأنه على قيد الحياة، واستمرت بهذه الطريقة مدة 3 أشهر. وفي نفس الوقت كانت تتآمر مع كبار القادة زي فارس الدين أقطاعي وركن الدين بيبرس على خطة عسكرية، والخطة تنفذت بنجاح مذهل. استدرجت القوات الصليبية لدخول مدينة المنصورة، وان تحولت أزقتها الضيقة لفخ قاتل. الصليبيين انهزموا هزيمة ساحقة، ومن بعد أسر لويس التاسع نفسه في دار اسمها دار القاضي. كل هذا وشجر الدر حازن على رجلها، لكنها ضبطت أعصابها على جل الملك. بعد انتصار المنصورة شكون راح يحكم؟ جابوا ابن السلطان توران شاه، لكنه أظهر سلوك ماشي متزن وبدأ يهدد مكانة شجر الدر والقادة. فقررت هي والمماليك التخلص منه. وبعد ما قتلوه شكون يقود الدولة في هذا الوقت الحرج؟ الجيش والشعب وثقوا فيها. أعلنت نفسها سلطانة على مصر، نقود ضربت باسمها وخطب لها على المنابر. اسمها كانوا يسموها الحافظة لدين الله، المستنصرة بأمير المؤمنين. بصح الحكم مش سهل، واجهت ضغوط خارجية من الخليفة العباسي في بغداد الذي استنكر أن تتربع امرأة على العرش. وبعد حافظ شجر الدر على الاستقرار تزوجت من أيبك تركماني وتنازلت له على العرش ظاهريا برك، لكنها كانت العقل المدبر الحقيقي وراء الكواليس. للأسف نهايتها كانت مأساوية. الخلافات بينها وبين أيبك على السلطة الحقيقية أدت إلى أن دبر لقتلها. ماتت بطريقة بشعة. إرثها بقى خالد، هي اللي وضعت حجر الأساس لدولة المماليك التي حمت المنطقة لعقود. قصة شجر الدر في النهاية تعلمنا أنه القيادة الحقيقية مش في العياط، لكن التوقيت الصحيح والكلمة الذكية والمعلومات الدقيقة هي الاستراتيجية الصحيحة. شكرا لكم كي سمعتوني اليوم، نتمنى أنكم استفدتم من القصة والعبرة. وإذا عجبتكم الحلقة شاركوها مع أصحابكم اللي يحبوا القصص الحقيقية. تابعوني على سكينة DZ في كل مواقع التواصل الاجتماعي. ما تنسوش تشتركوا في البودكاست باه توصلكم كل حلقة جديدة. معكم سكينة The Best Storyteller. بسلامة. سكينة The Best Storyteller.